سنويا نفقد لنا 10,000. كيف سودانيين؟ كل السودانيين بقيتوا سودانيين، بقيت لا سودانيين كيف؟ لا مستشفى. وأنا لا مدارس. كويس، وين المستشفيات؟ وين المدارس؟ وين التنمية حقت الدولة السودانية؟ كن احنا عندنا حقوق، الموارد حقاتنا تمشي تتصفى في الشمالية. حقوقنا وين؟ الستة العشرة ولاية ديل ما عندهم 5% للإقليم حقهم، كيف سودانيين؟ ما هو نحن بالمنطق نحن ما سودانيين، ولحد الآن قاعدين ما سودانيين. عندكم انتوا بتصبوا في أعراضنا، بتقولوا فوقنا كل شيء، كيف سودانيين؟ ما قلت لنا انتوا ناس دارفور وكردفان، قلتوا نجارين وتشاتين، يعني نجارين وتشاتين ده فرع السودان ولا كيف؟ ما الصح ينقال، انت ما تجي تقول لنا هنا كنا سودانيين. قول كلام. التحية لك عمك حامد، وشوف يعني احنا لو لا تقولوا اوه، انت سؤال كده والله العظيم طولت، انت سؤال كده بتودوا لي رزول. دقيقة دقيقة، زول لو ده هسه ما قلنا فاهم اي حاجه. سودانيين ما سودانيين، علينا عارفين نفسنا برانا وثبتنا وجودنا في السودان ده برانا وتاريخنا سجلنا برانا، ما دايرين زول يجي يقول لنا اثبتنا نحن سودانيين ولا ما سودانيين. والسودان ده كان حق ابوك، ده نقعد رجالة بس ونحررها ونقعد فيها نحن ثاني ثاني، بدلتوا الكيزان تحكموا نحكموا نحن رجالة بس. ما اولا بدايه يا ولدك، شوف انا بوريك حاجه واحده، اللي احنا ديل انتوا ديل كلكم ممكن صغار، لكن احنا ناس كبار عارفين الدوله السودانيه دي من بدايتها ولنهايتها، عارفين الحاصل فوق شنو. الزور الكردفان والدارفوري ده ما بنعد سوداني نهايا. الناس الجيل اللي بيدرسون في الشماليه السلام البغلي. دقيقه، دقيقه عليك الله من تناحي، دقيقه، بيدرسوهم درس عديل كده على الدارفور ده، بقول لك الدارفور ولا كردفان اللي كان جيت باكلك عديل، حشره وما بشر، بخوفوا بهم الاجيال اللي بيدرسوهم في المدرسه. شيف تعال انت اخواننا كلكم، تعال في الخرطوم قول انا داير سلاح ادمر القبيله الفلانيه ولا اقتل القبيله الفلانيه، بدوك سلاح الدايره انت. لكن تعال بشهاداتك وقدم في الدوله وقول انا داير ابقى وزير ولا ابقى موظف، ما مستحيل. يا وزير من دارفور، يا يا رجال. سفير، يا سفير من كردفان، يا ما هو المنطق يعني. نحن ديل من قاعدين لنا 50 60 سنه، ديل الناس الحاكمين ديل، جيب لي وزير واحد من كردفان، جيب لي وزير واحد من دارفور، ما كلكم عيال النهر والبحر ديل. هل احنا اقسم بالله العظيم ننقطعوا واولادنا ننقطعوا واولاد اولادنا ينقطعوا، اقسم بالله العظيم لو تقعد لنا شبر في السودان ده نقعد بارتياح ولا الكيزان. الكيزان شنو يحكمونا نحن يا اخي؟ نحن زمان نايمين ودوب صحينا يا اخي، وصحينا تاني ما بنستسلم لكم نهايه. عرفنا الغلط، الشباب ده كله بقت واعي يا الشباب ديل، ما في زول بكونوا بتخموا يا خمتوا الفلنقاي. ونحن اي زول من قبايلنا ديل اللي لسه قاعدين ديل من دارفور ديل، الزول اللي فات لكم اصله ما اصلي ذاته ما بنعرفه ذاته. وكن لقينا والله كان اخوي انا ده اقسم بدين محمد، كان اخوي شقيقي لقيته مع الجيش ببله بدون رحمه، والله ابوي والله ببله بدون رحمه، ما برحمه نهايه، وانا عارف الظلم وين. وانت من ناحيه يعني ما تجيب لنا كلنا سودانيه، كيف كان سودانينك وين يا في كل ناحيه؟ كيف سودانينك الشمالي؟ نحن ما سودانيين معاك يا اخوي. صدقت والله، صدقت يا حامد والله. السودان. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة السلطان، حبابك تفضل. من يا ناحية انت خلاص أخباركم يعني شنو؟ ورينا طيبين؟ كيف السودانيين. اهلا تفضل. خلى على لا خلي شوف الفرصه الثانيه. يا جماعة السلام عليكم. انت اصبر، نحن ما دايرين سلامك، عارفين انك ما فلول. داير سلامي كيف؟ انت فلول، اننا عارفين انك عليكم ممكن السلام. يا ذول فلول شنو فلول في عينك؟ عليكم هتكلم. السلام عليكم السلام. انا ود نياله ود نياله وفي نياله ود الجمهورية. اها. تقول لي فلول كيف يعني؟ انا شايف كتابتك من قبل ترى، بس في التعليقات. يا ذول السودان ده خلاص انتهى. السودان ده تاني دارفور بس، ما تقول لي يا ذول فلول ولا بتاع فلول شنو يا ذول؟ لك التحيه سودانيه. اشهر الله، يا لكن ذول كتابتك فلول كيف بكري يعني؟ ما فلول زي كلامك. فلول شنو يا ذول؟ انت ما تلخبط السايد. معلش دقيقه دقيقه اقدر اوضح لك. انت تابع لوين ذاتك بتقول لي فلول ده؟ دقيقه دقيقه انا بوضح لك. دقيقه أشيل لك دقيقه عليك- مويه كده دقيقه أشرب. الزول ده انا بوضح لي، دقيقه يا جماعه، دقيقه الزول ده انا بوضح لي يا اخوي. انا خليني اوضح لاخوي ده. اللي بقول لي ما افهم فلول ده كلامي انت، انا داير اوضح لك بسببه هو يا اخي، دقيقة عليك الله. انا الفلول يجيبكم، انا ده الفلول يجيبكم، انا ده فلولي. يا اخي فلول، اعمل mute يا زلمة، انتظر فرصتك يا داير فلولي، داير معجبين بيك ولا شنو؟ اعمل mute. هاي الزول عشان ده ما خدت تقولوا صورة السودان جنحه دارفور. يا هذا انتوا عارفينه من وين ولا عارفينه منو ذاتكم؟ ها تفضل، داير تقول شنو انت يا سيدي؟ طيب الزول اللي بيقول لي فلولي ده اول حاجة هو بعرف البان جديد، بعرف نتيجة، بعرف تعاشة، بعرف الضيم، بعرف الحتات دي، بعرف كرمجي، بعرف الحتات دي. ما هو بعرف ما المشكلة، شيعية. اسمعني، المشكلة ما حتاتك ما خلاص، دقيقة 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 دقيقة، انا الكلام اللي قلته لك ده عشان فلولي دي، انت فلولي دي خليها كتابتي وشنو دي خليها انت ما تشتغل بها. طيب انت ناس، اسمعني، الحتات التذكرها لي دي ذاتها فيها ناس منها بقوا فلول، ما تذكر. يا شيخنا اللي بقوا فلول دي انا ما شغال بيه، يبقى فلول يبقى جن احمر ده انا ما شغال بيه. سوداني. ما سوداني. شغال. سوداني. سوداني. انا عندي قضية قمت بها من اتولدت، ما تجي تقول لي فلول ولا تقول لي جن احمر. ود السلطان عليك اعمل mute. خلاص طيب، انت جاهزية صح؟ انا علي بالدين الله واحد والله العالمين والله يعلم حق جل هذا لو ما جاء تاني ما داير اي حاجة في الدنيا. التحية لك برضه، خلاص. داير نموت بس، ما تجي تقول لي فلول ولا تقول لي جن احمر يا زول. انا شايف كده. نحن عندنا قضية اتولدنا بها، والله الله واحد يعلم، الله عليم الله، انا القضية خلوه دي عليك الله، اتولدت بها. خلوه. السلام عليكم. القضية دي انا اتولدت بها، ما تجي تقول لي فلول فلول يطلع يا عينك. ولد تيجا، يا ولد تيجا. مرحب. رسالتك وصلت. أنا برا رسالتك وصلت يا تيجا، كرام جيب البان جديد كل بقى نقدر نعرفها. بس مالك؟ ابرد ابرد. رسالتك أبرد. وصلت. لا لا، العرف واحد ثاني ما قال لك. بس الكلام الشين ده ما ينفع يا جماعة، ما يا ينفع يا جماعة. سوداني سوداني سوداني، دقيقة عليك الله، دقيقة عليك الله، ما تجي طلعوا من المنصة يا أخي. لك لك التحية والتقدير، والناس أبوي مفهومه في فلنقايات، يعني يا أخواننا في البلد دي في دارفورين فلنقايات عديل كده عارفينهم، والناس الزول ده قال لك كلام وأنا بعتذر لك بالنيابة عليه، والمهم موضوعك رسالتك وصلت والتحية لك. هاي رسالتك وصلت، تسلم. كده خلينا نشوف الأسا قال لك أنا جيت فلنقاي ده. يا فلولي ده تقول شنو؟ فلولي ده لكم بس. يا اختي وين شنو، والله عينك عينك، شفت؟ طلعت المنصة. اسمع كلامي، اسمع كلامي، لو قلنا لك بل نفسك ما تبلها. اديتوني فرصة دي اسكتوا. ما والله ما يقدر يقول. فرصتك انت تقول كلام منطقي يا زول، احنا منصتنا ما منصة اشفاع هذا. هاي. كده دقيقة يا جماعة، دقيقة معلش تدوني فرصة. قول كلامك اللي داير رسالتك داير توصلها بكل احترام. بتقول جلحه جلحه ده جلحه ده. تدوني صفوه ما فرصة. صفوه راسك، انت بتقول جلحه. تدوني جلحه. فرصة. هو انت لاختك بجلح شنو امك ويا يا فرق جماعة. حرام، هوي انت جلح ده ما تجيب في خشمك اكو السم. والله. اتكلم عندك والله. كلام، اتكلم يا جماعة تدوني فرصة. اتكلم في ناس العادة حقك. يا معلش معلش تدوني فرصة، فرصة بس، فرصة بسيطة. اللي بقول فلولي ده انت ابقى راجل قول محلك، انا هسي بقول لك محلي، قول محلك وين، لو ما صفيتك انا ابقى كلب وابقى حرام. كذاب ساي انت. والله مكانك قول وين؟ محلك انت هسي مكانك قدام وين؟ الرجال ده، قول محلك، لو ما صفيتك ابقى كلب وابقى حرام، وانا بقول انت لك محلك. مكانك وين؟ قول انت محلك. مكانك وين؟ انت انا مكانك قاعد وين؟ قاعد في كوستي دي، قول محلك يا ود المرة، قول محلك. كوستي؟ سمك قول محلك. في في كوستي؟ كوستي دي، في كوستي أنا دي ذاتي في في النيل كوستي. الابيض، قول محلك. هسي اطلع، انا ذاتي في كوستي، ما تكتب قول كلام. محلك بس، قول محلك. انا وين؟ ذاتي في كوستي. قول محلك. أنا لو ما ذاتي في كوستي. صفيتك انا ابقى مرة. آه. ميتينك وميتين ابو اهلك يا ود المرة يا ود الحرام، كس امك ذا. قول يا محلك. ولد تيجا. قول محلك، قول محلك. كذاب. قول محلك بس، قول قلت لك محلك. في كوستي. قول محلك. قلت لك في كوستي. قول محلك، انا قلت لك محلي. يا ولد تيجا. يا اخوي ده دينك ما بوريك. ذاته يا ده دينك مرة ساكت ودين يا أخي. جابك ودين الفلول كت. يا ولد تيجا. مرحب. عليك الله معلش بس هاي يمكن تديني رقمك حق الواتساب ولا ما عندك واتساب؟ تخش علي خاص. خلاص تمام. تخش علي خاص، كلام انتهى. يا اخي والله والله ده قسم بالله ده والله زي أخطأ. ما بوريك محل نهائي هو. شرفت بيكم. ما بقول ده جماعة دوت مرة. مستأذنكم ده شباب. مرة يا زول. دوت مرة ساكت دقيقة. ده مرة، انا والله لو ده نجيبه بنجيبه. انا بنجيبه لو داير. تحية لك يا سوداني، والله العظيم يا سوداني. اللي يقول محله هسي انا ده قاعد في كوستي. لا لا، كفيت وفيت. اني لا ابيض. سوداني. خليه يقول محله. سوداني سوداني سوداني، انا داير اديك حاجة، لك التحية والتقدير اخوي، انت محلك محل جيش، وعليك التحية والله يا رفيق. وقدام يا بطل يا اشوش يا أخ. والله لك كل الحب والاحترام لك انت يا اخوي. المهم انا بجيك وبعمل لك متابعه، وان شاء الله تجينا في منصاتنا، ولك التحية يا اخوي، والله ما قصرت نهاية من الفيول، خوفت وجريت وفزع. يا جماعة هوي، انا معروف ود منو، معروف انا وين، ومعروف انا قاعد وين ذات. ما ضروري ما ضروري ما ضروري، ما توري لنا اسمك ولا توري، خليها سوداني بس كده بس. انتهى، ايوه انتهى. ايوه، ما تكون زول، ما تنشر صوره في صفحتك ولا ايوه. انا بس دارين لك انت زول اشوف، دارين لك عندك صور في صفحتك، امسحهم كلهم وخليك زول بس قاعد كده، بس زول بس بتاع جلنطيات بس معاه اخوي. انا والله زول بقدر بيجيبني ما والله ممكن نجيب البلد دي كت. يا اخي لك التحية والله العظيم. زول اقسم بالله وهم نخاف من الشيطان ذات. يا زول قدام منصة دي منصتك، واي زمن نحن عاملين لك متابعه، وان شاء الله بنزورك في منصاتك وتجينا انا في معروف ود منو معروف. ما خلاص خليها كده بس. ما توضح. بس انتهى. مبروك، تسلم يا غالي، ما قصرت والله من الفلول ده ما قصرت نهائي، كلامك ده بكفي والله. بنجيهم جت والله، لو دارين جت هسي بنجيهم في دقه واحدة ما بغلبهم. لك التحية والله، لك التحية يا اشوش، لك التحية يا اخي. يعني شفقتي جماعة فصلت المتمرد. انا جاني تحذير بس ثبت لي الزول ده، جاني تحذير وبلحت تاني جيتكم. انا ما الزول ده انفعل بيا انا والله، لما يزول يطر الشهداء حقين دين خلاص بيمسكني شوك، جسمي ده كله بيقوم شوك شوك والله. اي صح والله. والله الزول ده فلولي يتكلم لي يقول لي يتكلم في جلح، انا والله زي يتكلم في جلح ده اقسم بالله بالله ابو ذات يتكلم معانا منطقي حاجة. اها من يا ناحية انت ما جيت قلت لنا اي حاجة، بس قلت لنا السودان يسأل الجميع يا شيخ. انا في سوداني ده بيقعد يلغلغ لا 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 لا. والله يقول له حاجة ما تسويها، والله العظيم حاجة ما تسويها. انت داير تقول شنو؟ قلت له والله هذا بس بالميديا دي بس يقول كرر اسوي شنو؟ انت هسه مالك؟ داير تقول شنو يا دجال؟ منبز منبز. انت ما راجل تعال الميدان، قول له السوداني ده راجل تعال الميدان انت قدام. زعلان، انت زعلان احنا ليه؟ قاعدين في الميدان ده والله ما زحينا ما منه. بتقدر له والله. والله ما اقدر له، والله ما اقدر له. كذاب اقسم بالله والله يا كذاب. الحبيب عليم الله، انا في الميدان ده والله 4 سنة اقسم بالله قرطه ما قرطه، وهسه قاعد في بلدكم دي، ولو داير اقرض ما اقرض والله. عشان كده اسكت ساي، خشمك ده اقدر له، لا، لا، خشمك ده الجردل ده اقدر له انا والله، لو داير اقرض ما اقرض بقرض، عشان كده اسكت ساي. الزول ده قبل جانا قال لنا ما اسكت تابع. ساي يا زول، اسكت ساي، نحن دولة. انت كلب ولا شنو؟ نحن دولة. دولة شنو؟ انت انت كلب. بتكورك ساي، انت نحن كورك. دولة والله، نحن دولة اقسم بالله ما كوراك والله، انا هسي في كوست. والله بتكورك بالميديا دي بس كورك. اقسم بالله والله العظيم نحن دولة والله، انا هسي في كوست دي. قال لي بكورك ساي وجينا احمر بقدر بيجيبني ما في. بتعرض، تعرف بتعرض. الشيطان، والله تعرض، ما عرفت أكبر. الشيطان يا كلب، الشيطان يوم بيجي من خالد بن الوليد. انا خالد بن الوليد عشان اوريك. انت زول بتتكلم ساي فقدت انا المنطق. والله لو وريتك انا شنو بعمل شنو والله ما بتقدر. اثبت انت فقدت المنطق. والله ما بتقدر، والله ما بتقدر. زي قريبك انت وين؟ ده قول لحد ما محلك. راح فيه. اسمع كلامي، قول محلك. انا قلت لك انا في كوستي ولا كضبت لك، انت قول لي انا في المحل كده كده، في الحي كده كده، لو ما الزول جبتك ولا لو ما جبتك ابقعد مرة. ما قال لك انا الزول ده، ما قال لك انا في كوستي، ما قال لك جعجعي. قول لي انا في المحل كده كده، انا لو ما جبتك بقعد مرة. قول انا في المحل كده. انت عليك قول دين بس. ايمانك. اذا تحارب خصمك ده قول. تحارب لك دولة كاملة. قول انا وين بس. دار تحارب لك دولة كاملة وجعجعتك. اسمع والله اسمع العظيم الشغل عليك والله الواحد. اسمع هسي الساعة 3:06، قول محلك. لو ما جبتك هسي ده السودان ده كده. والله لو ما جبتك هسه ده السودان ده الساعة 3:06 بجيبك. دار تحارب جدك تيجي تقلب تجعجع جعجعتك دي يا قول عليك قريب تزيد اسمع اسمع اسمع، مش هسي الساعة 3:06، قول محلك. والله انا ابقعد مرة. والله ضفري ما تجيبه، ضفري ده ما تجيبه. والله قول محلك بس، قول محلك. الراجل ما تقول قول محلك بس، ابقى راجل قول محلك. والله لو ما جبتك انا ابقعد مرة. خليه قاعد هو بعرفه محل الميدان. قول محلك بس، قوله. محل الميدان بتعرفه؟ يا ميدان. سمامة بتعرفها ولا بتعرف؟ انا قاعد فيها ساعة يا عم سمامة تطلع بيتينا يا كذاب يا كلب، انت بتمشي بسمامة؟ مع الرصيف. عم سمامة فيها رجال يا كذاب يا كلب. والله في سمامة قاعد والله خليته كذاب والله كذاب والله الجرى جرى والمادمة والله كذاب اقسم بالله كذاب كذاب ساكت. ما قاعد في كذاب النجس الكلب، نزلوا الزول ده وي، نزلوا. نزله. الزول ده قاعد برا في السوق مرة من نزلوا الزول ده يا جماعة، نزلوا الزول ده، الزول ده قاعد في بيتهم وما بقدر بقول محله، والله كذاب. لا لو قاعد قال في محله والله لو ما جبت لكم راسه هنا ده والله انا بقعد مرة. اسمع، انا خشيت في صفحة ده راعي في السعودية ساكت، ما قاعد في السودان ذاته. ده نجس كلب يا دوت حرام، ده كذاب، ده نجس كلب. خليه يقول محله، لو ما جبت لكم هسه الساعة 3:08، لو ما جبت لكم راسه انا بقعد مرة. هسي ده ده مباشرة. يا رفيق لك التحية والله للتمام. نحن جوا معام هنا، ده جوا هنا، ده معام هنا. يا زول قدام ما في كلام يا غالي يا. ايوه. زول قدام انا بجيك بالخاص يا سوداني. ايوه، بس في اخونا كبير قال لي ما تقول اسمك، ما تقول اهلك، ما تقول اي حاجة. لو انا قلت هسي ما ديل بيعرفوني. لا ما عندك ولا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. اهلا. كيف الحال والاحوال يا جاهزية؟ اهلا، تفضل. ان شاء الله كويسين. الاحوال يا جاهزين. اخباركم كيف؟ ان شاء الله تمامين، الصحة والاخبار؟ الحمد لله والله الحمد لله. اخباركم شنو؟ ان شاء الله كويسين. كويسين والله. ربنا ينصر الجاهزية، ربنا ينصر الجاهزية في كل مكان. تسلم تسلم. جاهزية كيف؟ اهلا، والله تمام الحمد لله، بس دايرين لنا فلولي كنا قلنا مرات الحين بقيت جاهزية. التحية لك مرحبا قدام بس. جاهزية وادي صالح فربرنة. ابشر والله، تسلم. اتمنى لكم التوفيق والصحة وارموا قدام يا شاوش. تسلم ان شاء الله قدام بس. احنا ان شاء الله قادمين عليكم، نحن اصلا في الجزائر ان شاء الله، ويومين ده القائد فك اللي جامد، نحن والله يعني يومين ده قريب ان شاء الله نكون معاكم. قدام بس، تسلم. اهلا يا ادم محمد بحر، تفضل. وعليكم السلام يا شباب، ان شاء الله كويسين كلكم في المنصة. والله تمامين الحمد لله. خبركم وصحتكم وعلومكم ان شاء الله رايقين. اجمع نقول لهم انا تمام والله. او يا جماعة عندكم والله تمامين ما في عوج. يا ريتكم حضركم مش عارف من قبل جينا حاوقنا كيف عشان نذكر راعي لكم فلنقا وابوتوا ما ترفعون مشينا خليناكم. يا جماعة يا جماعة سلام عليكم. وعليكم السلام. والله تاني جيش ما في، والله الناس دي اللي اتمسحوا مسح كده، والله تاني جيش ما في. انقطعوا شت. نحن شغالين هنا ده والله وشايفين، والله جيش ما في يا جماعة. صح الله. والله الناس دي اللي اتمسحوا مسح واحد ده، الواحد ده والله ما في. جاي دي لك نرجوهم بعد 4 5 سنة عيالنا والله تاني ما في، مدني والله تاني ما ويدورك في. يستنفروهم حتى يجيبوهم لنا تاني هم والله يا جماعة زي ما قال حميتي تاني دقش بس، والله السلام الناس دي عليكم. ما في. الناس دي انتهوا عديل. عمك ذاته فكر انا الرسن تو قال خلاص. بس كلام السلام انتهى، عليكم. كلام انتهى يا جماعة. إيه. هم لا هم دول دول ما دول بنات البرهان يا زول، ما بقدروا بداوسوا مستحيل. قال الناظر خلاص ريحهم انقطع، سبحان الله وقع فيهم ناس بعض. اي لا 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 الجنسية لا بطاقة. ناس دول ناس مثل جوج وماجوج يا زول، ما بيتجاهدوا لهم هم دول ده شغل ناس تعبانين ساكت يا راي. انا هسي والله ود المرة ده لو في السودان ولو قال محله والله نجيب لكم راسه هنا ده، والله في الصف والله انا نجيب قسم لكم بالله راسه. العظيم جعجاعي ساكت. والله جعجاعي نجيب لكم راسه، حلفت بالله ده نجيب والله لكم انت ما راسه. تتعب قلبك ما معايا تتعب ساكت. نفسك معايا انا ده تاكل قريب والله نجيب لكم راسه طق. والله ما تتعب نفسك معايا ساكت، جعجاعي ساكت ماشي راقد غادي ليه في بلد مصريين اسمك وبياكل فول وطعميه ودلاته راقد. يا سوداني عامل لي متابع عشان انا القاك. انا كتبت نزلت تحت كتبت اسمك وما لقيتك والله، لقيت 1000 سوداني. سوداني سامعني انت؟ انا سامع كلامك. هاي بس اعمل لي حاجة كده عشان تسحر لي عشان في حامد رقوق انا بخش لك. عامل لا فل. انا بخش لك، شغالين الشغل ده اشتغلنا شغل عديل، بخش لك. خش لي انا عشان انا فتحت. يا سلام. الاخ حامد رقوقه، كيف حالك واحوالك؟ ليك التحية والحب والشغل والتقدير يا ارمو قدام يا. حامد رقوقه يا اخي. يا اخي لك التحية يا غالي يا بطل يا اخي، اديك الصحة والعافية يا غالي. معاك العقيد عدو نفسه من اولاد وغاد صالح يا اخي. والله نحن كان يعني جينا لنا فترة كده وكده جايينكم، نحن اولاد خشخاشه شله والله العظيم. فك كل جام ده نحن توش قلنا حمار هنقيت كلهم نحن ما مغللوك والله يا ابو شروع يا حامد رقوقه. وسجلت التاريخ في اغانيك وفي مشاويرك وهيبتك. والله يا اخي نحن نتمنى زيك الف ومن الرجال ما قصروا. نحن والله العظيم لو حمدان بقي ما فيه ولا عبد الرحيم بقي ما في، قسما بذات الله نحن بورسودان ما شربنا من البحر وعمنا في البحر، اقسم بالله الجنينيات يحرمن علينا وابو يشرب بس.